أهلا بكم أصدقائي الأعزاء. فيديو اليوم سوف نحاول فيه حل مشكل كبير متعلق بموضوع وسائل التواصل الاجتماعي، وهو موضوع الإدمان، حيث أن إدمان استخدام مواقع التواصل الاجتماعي قد يؤثر على الحالة العقلية والنفسية للمستخدم. فهناك الكثير من الناس لا ينامون إلا بعد الإجابة على التغريدات والرسائل والتعليقات والمنشورات، وهذا قد يستغرق بضع ساعات قبل النوم، وقد يقود الاستخدام المفرط إلى تقليل الثقة بالنفس والانطواء وإلى فقدان التواصل الإنساني الحقيقي، وكذلك صعوبة في النوم وقلته. تطبيق اليوم سوف يحل المشكل، والتطبيق اسمه ستاي فري. ستاي فري هو تطبيق أندرويد بسيط وسهل الاستخدام، يتيح لك إظهار مقدار الوقت الذي تقضيه على هاتفك الذكي وتطبيقاتك المفضلة. يمكنك ضبط حدود الاستخدام لتطبيقاتك واستلام التنبيهات عند تجاوز حد الاستخدام. يمكنك أيضا عرض تفاصيل الاستخدام والإحصائيات الخاصة بسجل الاستخدام. السؤال الذي يمكن طرحه هنا: ما الذي يجعل برنامج ستاي فري مميزا؟ يعتبر التطبيق صاحب أعلى تصنيف للتحكم الذاتي، يتميز بواجهة سريعة وسهلة الاستخدام، كذلك به إحصائيات الاستخدام الأكثر دقة. التطبيق لا يؤثر كثيرا على البطارية، ويدعم مجموعة من اللغات من بينها الهولندية، الإنجليزية، الفرنسية، الألمانية، الروسية، الإسبانية، التركية، وكذلك اللغة العربية. التطبيق هو الذي حجمه لا يتجاوز 11 ميجا. التطبيق يستخدمه أكثر من مليون شخص. بعد تحميل التطبيق نضغط على هذه هنا ونتمم. كذلك آتي إلى السهم هنا في الأسفل مرة أخرى، ثم أعطيه الصلاحية. أدخل على التطبيقات وأبحث عن التطبيق الذي قمت بتحميله الآن. هذا هو. أخرج مرة أخرى وأكمل. إذن هذا هو التطبيق، وهذه هي واجهته كما ترون. هنا بإمكاننا اختيار اليوم الذي أريد أن أخذ فيه الإحصائيات. أضغط هنا على موافق. إذن كما ترون التطبيقات التي استعملتها بكثرة، ويعطيني كما ترون في هذا اليوم 14 ماي. هنا التاريخ الذي استغرقته باستعمال الهاتف، وهو 3 ساعات و9 دقائق و26 ثانية. إذا قبل ذلك كانت 4 ساعات و20. وهنا في الأسفل التطبيقات بدقة التي كنت أستعملها. بالنسبة لليوتيوب وصل الاستعمال إلى 48 دقيقة و10 ثواني، وفي فترة سابقة كان 56 دقيقة. هذا بالنسبة لهذا اليوم. أرى يوما آخر قبل ذلك، مثلا يوم 12، بين يوم 12 و13 كما تشاهدون هنا استعملت تطبيق ستارز بلاي بشكل كبير، قاربت المدة ساعتين، ثم يليه اليوتيوب وغيره من التطبيقات الأخرى. هذا في المجمل، وهنا يعطيني مجموعة من الإحصائيات كما قلت لكم. وللتدقيق بإمكاني أن أدخل على كل تطبيق على حدة وأخذ المعلومات بدقة إن أردت. أنا أفضل أن أستعمله باللغة الفرنسية أكثر فهما بالنسبة لي على استخدامه باللغة العربية، لكن التطبيق يدعم اللغة العربية كما قلت لكم. شاهدوا هنا يعطيني تحليل البيانات، يمكنني أن أضغط عليها ليعطيني هنا بعض المعلومات. هنا يقول لي بأن الاستعمال عادي جدا، 8 دقائق يوم الأربعاء، ويوم الخميس قاربت المدة ساعة والنصف، ويوم الجمعة 48 دقيقة. وقيل لي هنا بأن الاستعمال عادي جدا. هنا كما تشاهدون يقول لي: حذاري استعمالك غير عادي بالنسبة للشاشة، حيث كان في يوم الأربعاء 7 دقائق، يوم الخميس 59 دقيقة، ويوم الجمعة أي اليوم ساعة و13 دقيقة، أي أن الشاشة لم تطفئ لتلك المدة. هنا استعمال عادي.
وهنا يقول لي بأن استعمالي لليوتيوب قد انخفض. قيل لي هنا: تهانينا، لقد قلصت مدة الاستعمال. كما قلت لكم التطبيق رائع جدا، يعطينا مجموعة من المعلومات ويشجعنا على تقليص مدتنا على الإنترنت، لأنه في بعض الأحيان نستعمل التطبيقات دون أن نراعي المدة التي قمنا فيها باستعمال ذاك التطبيق. هنا قلنا بأن هذه من أجل التحليل الكلي، وهنا الاستعمال العام وفي المجمل. ندخل هنا لنكتشف. هنا الاستعمال في الإجمال، المدة هنا 4 ساعات و21 دقيقة وأنا أستعمل الهاتف. وهنا بالتدريج المدة مقسمة على مجموعة من التطبيقات بالتدريج. بالنسبة للتطبيقات في الأعلى في الاستعمال في المجمل نجد هنا التيك توك، يليه اليوتيوب والباس إيكواليزر، إضافة إلى مجموعة من التطبيقات. هذا في السابق، يعني هذا الاستعمال الكلي لمدة أطول. بالنسبة للخيار الثالث، هذا عند الدخول إليه يعطيني المستوى الذي وصلت له بناء على طريقة استعمالي للهاتف. أنا هنا حصلت على المستوى البرونز، ولحد الآن لا أعرف طريقة استعمالها، إلا أنه حسب استعمالكم وتقليصكم للمدة تأخذون جوائز تحفيزية عبارة عن نقاط أو نجيمات. وهنا خاص بالدعم وهنا خاص بالتعديلات. ندخل لنكتشف بأن التطبيق يدعم اللغة العربية، وسوف أحول التطبيق إلى اللغة العربية الآن أمامكم. كما تلاحظون عندنا الإيطالية والهولندية والبرتغالية ومجموعة من اللغات. الآن حولت التطبيق إلى اللغة العربية كما تشاهدون، ويصبح الآن سهلا خاصة للذين لا يحبون استعمال اللغات الأخرى. كما تشاهدون هنا وقت الاستخدام، وهنا التطبيقات، الوقت الكلي كما تشاهدون. وهذا خاص بيوم 14 مايو أي اليوم. جدول الفئات، وهنا عندي مجموعة من التصنيفات الخاصة بالتطبيقات، جميع الفئات، غير محدد، لعبة، ترفيه، منفعة، تعليم، شبكة التواصل الاجتماعي. اختار شبكة التواصل الاجتماعي كما تشاهدون، يعطيني الكروم، بريف، ديو، والاستعمال بدقة. إذن تطبيق رائع جدا، وفي حالة ما إذا أردتم أن تضيفوا مجموعة من المميزات فيجب عليكم الدفع، لدرجة أن بإمكانكم تحديد مدة أقصاها وبعدها يتم قفل التطبيق ولن تتمكنوا من استعماله أكثر من تلك المدة. هذه الميزة كما قلت موجودة على النسخة المدفوعة، لكن على العموم هذا التطبيق يمكنكم من وضع النقاط على الحروف، يمكنكم من معرفة المدة التي تقومون باستعمال الهاتف فيها، وتساعدكم على تقليص تلك المدة. إذا نأتي إلى نهاية الفيديو،